نزلات البرد المصحوبة بالسعال الأيام دي بسبب الاضطرابات المناخية وبسبب التغيير في فصول السنة بقت صعبة جدا، وخصوصا مع كورونا ودخول المدرسة والحالات بتبقى أسوأ. هقول لكم على مشروب موجود عندنا كلنا في كل مطابخنا، ورخيص جدا، وهو الكراوية. اشربوا يا جماعة كراوية. اشربوا كراوية كل يوم وشربوا ولادكم قبل ما ينزلوا الصبح. وكمان في حاجة حلوة جدا ومفيدة للبرد، وهي الريحان. مفيد لنزلات البرد، لأن الريحان بيدخل في أدوية كتيرة جدا من أدوية السعال، وبيتذوب البلغم، وبيساعد أوراق الريحان في تنقية الشعب الهوائية.